بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم اخواتي الكريمات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. كما العادة فيديو جديد وطبخه جديدة. اليوم راح نديروا شوربة بالسباغيتي. نبداو على بركة الله في المقادير وطريقه التحضير مع بعض. نجيبوا المرميطه تاعنا اللي راح نطيبوا فيها الشوربة تاعنا، نديروا الزيت ونخلوه يسخن، ومن بعد نديروا morceau تاع الدجاج. انتي وش عندك؟ كما قلت لكم هذا السباغيتي راح نديروا به شوربة. اللي مثلا تلفت لي الهضرة، سمحوا لي، اللي دير شوربة بال vermicelle وتتعجل لها، ولا نقول لها ديري هذا الطريقة وصدقيني مش راح تعجل لك وراح تجي بنينه بزاف. هنا راني درت ال morceau تاع الدجاج ودرت الحبة تاع بصله، هنا راني قطعتها، نخليهم يتقلاو. من بعد ما يتقلاو نديروا التوابل تاعنا، كل وحده والتوابل شد دير في الشوربة تاعها. كاين اللي يديروا القرفه، كاين اللي ما يديروش، انا ما نديرش. هنا درت راس الحانوت، درت الكركم والفلفل الاكحل، الفلفل الاسود او الفلفل الاكحل، وندير درت هادو ونزيدوا الملح ما تنساوش. نقلو كلشي مع بعض. هنا عندي زوج حبات تاع جزر ولا زروديه، نديرهم، نخلط هادو كاع مع بعض، نقليهم مليح مليح. عندي حبيبه تاع طوماطيش صغيرة، هنا ندير مغرف تاع طوماطيش تاع الطماطم المصبره، وندير طماطم تاع الحب normal اذا عندك، اذا ما عندكش normal تقدري ما ديريهاش. هنا عندي حبيبه صغيرة. نقلي شوية، نخلط كاع المقادير مع بعض، ومن بعد نمرقو بالمسخون هكا باش الماكلة تاعنا تجي بنينه. الله الله. هنايا راني دايرة المسخون، نمرق ونخلي الشوربة تاعي هذه طيب. نجو دركا للسباغيتي. السباغيتي كيفاش نديروا له؟ نحكموا السباغيتي تاعنا كما راكم تشوفوا في الصورة ونقصوه. هذه هي سهلة مهله كما يقولوا. نحكموا السباغيتي ونقصوه صغار صغار كي الشوربة كيما ال vermicelle. هنا راني قصيت بيدي، اذا حبيتي ديريه بال robot normal تقدري ديريه. هنا شوفوا نوري لكم كيفاه لازم يجوا هكا صغار. ومن بعد هادو راهم صغار تشوفوهم من بعد كي يطيبوا في الشوربة. وباطا تاع سباغيتي دير لك شحال من مرة شوربة. هنا اذا ما حبيتيش زعما هكا بيدك تقدري ديريه في الروبو كيما كان سيتو في الروبو. اللي راكم تقراو لها. شوفوا. درت الشوربة في السباغيتي عفوا في الروبو ورحالي normal كيما راكم تشوفي، ترحالك تقريبا النتيجة كيف كيف. تبلعي هذيك من الفوق باش ما يطايرلكش. هنا هذا اللي قصيته بيدي وهذا اللي رحيته، دوك نخلطهم مع بعض كيما هكا. ومن بعد نحكموا نرجعوا للمرقه تاعنا هذيك اللي كنا نطيبوا فيها، نحكموا الخضرة نصفوها مع شوية تاع la sauce باش نرحو الخضرة. رحيتها بجناوت هنا بعد ما طابت. وندير انا درت زوج مغارف كبار نتاع شوربة. هنايا درت ربطه تاع قزبر، انا نحب القزبر معدنوس ما عندي حاجة بيه، ندير القزبر. وهنايا ندير زوج مغارف نتاع شوربة تاع شوربة سباغيتي هذاك اللي قصيناه، ونخلطو ونخلوها طيب. كي طيب نزيد لها هذيك هنايا هاي الخضرة هذيك اللي رحيتها، هذه هي نخلوها في التالي. كي طيب لنا الشوربة نزيدو هذه الخضرة، هذه الخضرة هي اللي يولي هذاك القوام تاع الشوربة تكون لي هكا ثقيل وتجي بنينه. هنايا دركا نشوفوا النتيجة، نخلوها طيب ومن بعد هاي النتيجة. كما قلت لكم الشوربة جات بزاف بزاف بنينه، شهيتكم في الجنة كما دائما نقول لكم. في الاخير ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس باش يلحقكم كل جديد. عاونوني بالتعليقات بالجامات وبالاشتراك، وقولوا لي في التعليقات اذا نتوما ديروا هكا ولا لا، ديروا السباغيتي ديروه شوربة ولا لا. في الاخير تهلاو في رواحكم، مع السلامة.